tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم une nouvelle recette ألا وهي طحلية أو un dessert ترك اللي دارها لها في مواقع التواصل الاجتماعي بلتر حليب. دوك تشوفوا المقادير معايا أرواحوا. فوالا نفرغ عندك 1 لتر دو لي، لتر حليب، نزيد لها ان فيغ تاع الفرينة ونص كاس تاع فرينة ونص كاس تاع لا مايزينا. هكذايا فرغت الحليب ونزيد عليه الكاس تاع فرينة. عمت باش ندير لكم دون ان سالادي هكذايا قبل ما نديرو فوق دون اون كاسرول باش نديرو سور لو فو. نزيد عليه نص كاس تاع لا مايزينا، نخلطهم كما قلت لكم. درت اكسبري نديرو دون ان سالادي هنايا قدامكم قبل ما نديرو فوق دون اون كاسرول فوق النار. نزيد عليه نص كاس تاع لا مايزينا ونحرك. انايا vous allez remarquer ما نديرش لو سكر باسكو نديرو يعني حاجات بدال تاع السكر. انايا برك ندير الحليب ولا والفرينه ولا مايزينا، نحرك بيان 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 ونغربلو بيان سور الفرينه ولا مايزينا. هكذايا نزيد عليهم 2 مغارف كبار تاع الكاكاو، 2 كويير سوب دو كاكاو، يكون حلو ماشي المر هذاك لو مارون اللي عنده اون اودور مليحه، ماشي كاكاو كحل. الكحل اللي ان بو امير هذايا كوميم عنده ريحه فريمون شابه. فوالا ندير معاه، نخلط كاع المكونات هذيا ونزيدو. بور سا قلت لكم بور لو سكر نزيدو مغرفه كبيره تاع بات شوكولا تارتيني الي سكري، باسكو ابخي نديرو لا دوزيام ايتاب نديرو لا شانتيي. كما على بالكم لا شانتيي لي سكري كامل. هنايا اللي ما يحبوش فريمون لو سكر تواتيهم هاد لا روسيت. فوالا نزيدو عليها نحركو نحركو نحركو. على بالكم الكاكاو تحرك ويطلع تحرك ويطلع. معليش نذوبوهم كاع دون اون كاسرول سور لو فو. يعني تحليه فريمون عجبتني بزاف، قلت نديرها لكم نسيها معاكم اليوم. درت لا دوزيام فوا اللي نديرها ولي دو فوا لا ريوسي 100%. و ميم لي زانفون كلاوها فريمون. بورتون لي زانفون يحبوا بزاف لو سكري مي كلاوها عجبتهم بزاف. هنايا درتها فوق النار نحركها حتى تثقل تولي كوم اون بات، تولي ماشي بات مي تولي فريمون ثقيله ثقيله ثقيله، تقول اون بات. نزيد عليها مغرفه كبيره تاع لا مارغارين، وثاني نزيد عليها اون كويير سوب تاع الشوكولا اون بودر. فوالا ثاني هنايا الشوكولا اون بودر لي سكري اوسي. فوالا نخلطها. شفتوا هكذايا اون ديري خلاص. ما لا سي لا تيكستور، سي لا تيكستور تاعها لازم تكون هكذايا شغل اون بات باسكو فوزالي ليتالي ابخي باش تروليها. دوك يعني تبعوا معايا اعزائي المشاهدين المراحل حتى الاخر وتشوفوا وتفهموا كيفاش وعلاش درناها هكذايا. درنا لا تيكستور هذيا سي فولي. و جو في بروندر هكذايا سنيوه ندير لها نوا د كوكو، نفرشها كامل نوا د كوكو، ومن بعد نفرغ الخليط هذاك فوق لا نوا د كوكو. و جو في ليتالي كوم ان بسكوي en fait. فوالا نيطاليها كاع فوق فوق السنيوه تاعي. ما تخافوهاش
il faut l'étaler بالعقل بالعقل. Prenez votre temps. Voilà, on a خذيت notre voilà avec la spatule هذه تاع لو ديسير وكامل. تاع لو ديسير واش راني نهضر، ماشي تاع لو ديسير، تاع لا باتيسري. شوفوا البنات لازم تيطاليوها، ما تخافوهاش، راهي فريمون راهي تمشي معاكم نورمال. باسكو لا كوش هذيك تاع لا نوا دو كوكو لومبيش باش تخرب لكم ولا. تسمى هذيك راهي هنايا باش راهي للتزيين برومييرمون، ودوزيامون باش نقدروا كيفاش نروليو لو بيسكويت تاعنا ابخي. ان فات اون ديري كي راكي تديري ان بيسكوي رولي وخلاص. بطبقتين فقط هكذايا. نديه الفريجيدير يبقى باسكو ما يطولش ما يطولش يولي تسمى يبقى اتر بخي. فوالا هنايا طبقة ثانية ناخذ كاس تاع لا بودر شونتيي، عفوا لا بودر شونتيي، ونزيد لها كاس تاع ما بارد هكذايا. là je mélange pour ne pas éparpiller la poudre chantilly هذيك. ومن بعد je la fais monter la crème. راكم على بالكم كيفاش نضربها حتى تولي كريم اونكتوز. ومن بعد هنايا لي في نزيد لها كاس تاع لا نوا دو كوكو باش تثقلي، باش تكون هديه لا كريم باش نحشيوها. سي بور سا لازم تكون ثقيله سورتو افيك لا نوا دو كوكو. هنايا الكاس تاع لا نوا دو كوكو عفوا نديرو داخل لا كريم تاعي باش تثقلي. وهنايا جو برون مون بلا سي بون، راه جمد لي نورمال il est prêt. نزيد عليه لا كوش تاع لا شونتيي. ما ديروش البنات في الكونجيلاتور ولا ديروه برك في الفريجيدير. ديجا راه هشت في روحو. راكو شفتو كيفاش لا تيكستور تاعو. نزيد الطبقه تاع لا كريم شونتيي افيك لا نوا دو كوكو. شوفوا راهي اونكتوز وثقيله هكذا. كي نخلص نديها الفريجيدير باش تبرد شويه هكذا، نقدر نخدمها اليز. شوفوا ولا غير تشهي هاد الكيفيه. تقدروا ديروها في هنايا في رمضان، يعني توجد تمتم السهرات تاع رمضان، عندكم ضيوف هكذايا. كي بردت نحيتها وقطعتها هكذايا قطع، واحد 4 قطع. من بعد شاك قطعه نقطعها اون دو. فوالا نديرهم كبار شويه ومن بعد نقطعهم ثاني. فوالا قطعهم هكذايا. شاك قطعه راهي 3 قطع هكذايا لي كوتي برك باش نخدمها. دوكا تشوفوا يعني روعه تاع العروسات هذه. هنايا جادور كي نحيها هكذايا ونروليها. جيم بيان فريمون لا تيكستور تاعها تساعدك، ما تخافيش منها. شوفوا البنات جو برون جو لا برون هكذا بيديا جو لا رول باسكو كاين تحت لا نوا دو كوكو، ما تخافيش منها. فوالا جست نحيها من لا دوزيام ترونش. فوالا دي بودان كبار شويه. ابخي انايا نقطعهم اون دو. وقطعت لي البنات كميه كبيره، يعني قطعت لي كميه لاباس بيها.
فوالا. درت اون اسيت طبسي ودرت فيها نوع كوكو. هكذايا تقدري تزيدي شويه لا نوع كوكو من الفوق، يعني تزيين يكون خفيف، وهكذا زينت روحها بروحها. ثم تقطعي ونزيد لكم قطعه ثانيه باش تشوفوا. شوفوا السهوله باش تنحيها ولا تروليها. سي فريمون تري تري فاسيل. سي بور سا عجبتني بزاف هاد التحليه، قلت علاش لا جو لا بارطاج افيك فو. فوالا. شوفوا البنات، وما تنسوناش في الاشتراك ولي لايك لي جيم سيل فو بلاي باش تدعموا القناه ان شاء الله. وما تنسوش تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد طبعا. شوفوا القطعة الثالثة، تعمدت اكسبري باش نوريكم ماشي خطرة زوج ولا ثلاثة باش تشوفوا القطع. وشوفوا ميم نقدر نحكمها في يديا نورمال، ما تتحل ما تتكسر ما والو. شوفوا يعني فوالا جو لا غول كوم سا. شوفوها شابة بنينة، ني با ترو سكري، روعة، فريمون روعة البنات. هكذا يا البنات شوفوا قطعت لي طبسي كامل ملي بودة. هنايا كاسكو جو في فيغ، شوفوا قطعت لي كومبيان دو بودان، واحد 12 بودان. فوالا 12 بودان اللي قطعت لي. دوكا ندير جو لا كوبي اون دو. شوفوا يعني نقدر نمسكها في يديا ونقطعها نورمال عادي، و جو لا ديكوري افيك لي سوريس كونفيت. فوالا شوفوا قطعتهم اون دو، درت لهم ميم لا سوريس كونفيت ما درتهاش كومبليت، قطعتها اون دو ثاني. شوفوا شوفوا القطع كيفاش جات قطع. والبنه ما نقولكمش يا البنات، البنه فريمون لي ترو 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 بون. قطعت لي يعني فريمون كميه كبيره. شوفوا il me reste encore de boudin. شفتوا شحال داروا؟ ما شاء الله 12 بودان. قطعوهم اون دو يجيكم واحد 24 مورسو. شوفوا انا نقطع ناكل شويه. اي ما اديو الريجيم. خلاص الريجيم يا البنات راح. شوفوا فريمون سي ديليسيو فريمون. جيسبر البنات تجربوها وتردوا لي الخبر. ما تنسوناش قلت كما قلت لكم في لايك، ديروا لي جيم كي تشوفوا لا فيديو. عبزوا على الجيم هذاك، وما تنساوش الاشتراك. واذا عجبتكم لا فيديو خلوا لي تعليق باش تشجعوني باش نكمل باش ندير دوطخ فيديو ان شاء الله. ونقول لكم ثاني جربوها، جربوا لا غوسيت هذه. نحبكم بزاف بزاف. تهلاو في رواحتكم. سلام.